ازيكم؟ اهلا بكم في فيديو جديد. انا مصطفى ودي شوردي. النهارده هتكلم عن اكتر التطبيقات اللي انا بستخدمها في يومي، سواء في شغلي سواء في حياتي اليوميه او في التمرين او اي حاجه انا بعملها في اليوم. الفيديو كامل هيبقى عن التطبيقات اللي انا بستخدمها وبستخدمها ليه، وهل انا مشترك في البريميوم بتاعها ولا لا. وكمان هتكلم عن التطبيقات في مجالات تانية غير اللي انا بستخدمها فيها، يعني مثلا لو في تطبيق بتستخدمه لحاجه ممكن تستخدمه لحاجه تانية كمان. هتكلم عن الاثنين وهقول كل تطبيق منهم ينفع مين. اول تطبيق هتكلم عنه هو ثاندر بستخدمه للاستثمار، سواء هشتري مثلا اسهم او هشتري صناديق استثمار او هشتري صكوك دي اللي هي زي السندات بس مطابقه للشريعه الاسلاميه. بمعنى السندات هي ان انت تستلف والدين، يعني انت بتعمل حاجات زي ايه، اوراق دين ان انت بتورق الدين قصاده ان انت هتدي فايده، ودي بتبقى في البرايفت ايكوري اكتر. وفي كمان سندات حكوميه، وانما الصكوك هي الوجه الحلال ليها او الوجه المطابق للشريعه الاسلاميه. مش موضوعنا الفيديو ده، ممكن اتكلم عنه فيديو تاني كامل لوحده. وثاندر هي عباره عن شركه وساطه، كنت اتكلمت عنها الفيديو كامل، وكان الفيديو كله ان انا بشرح لكم ثاندر فيه وازاي تبدا فيه. وبالنسبه لثاندر فانا بستخدم البلان البريميوم تقريبا 1100 جنيه او 1099 جنيه في السنه كلها، بس فادتني جدا في حوار التي بلس زيرو ان انت تبيع في نفس اليوم، وحاجات كتير كمان زي اللايف ابديتس بتاعه السعر نفسه. فانا مشترك في البريميوم اللي هي اسمها اكستريم تقريبا او اكسبرس، دي انا مشترك فيها بالسنه. وبما اننا اتكلمنا عن الاسهم فلازم نتكلم عن التحليل الفني والتحليل المالي. بالنسبه للتحليل الفني، تاني تطبيق يجي لنا وهو تريدنج فيو انا بستخدمه للتحليل الفني للاسهم. التحليل الفني ده اللي هو تحليل الحاله النفسيه للمستثمرين والسهم في الشهر، غير التحليل المالي. التحليل المالي بستخدم له يعني تطبيقات مختلفه تانية، وغير التطبيقات انت بتبقى في اكسل وفي كذا حاجه هنعرفهم قدام في الفيديو. بس خلينا نتكلم دلوقتي عن التحليل الفني. وتريدنج فيو هي مش منصه مصريه، هي منصه عالميه، بس فيها الاسهم المصريه كلها، وفيها كمان الاسهم الامريكيه والاسهم الاوروبيه، كل الاسهم موجوده. فانت حتى لو عايز تشوف مثلا سعر سهم معين في البورصه الامريكيه، ممكن تفتح تريدنج فيو وتشوف السعر وتشوف تحركات السهم من اول ما بدا لغايه النهارده. ممكن تشوف على مدار شهر، على مدار يوم، على مدار ال1 مينت، وعليه كمان كل الادوات اللي هتستخدمها. بس في حاجه مهمه جدا لازم اتكلم عنها. تريدنج فيو عليه بلانز ممكن تكون غاليه شويه، ممكن مثلا في بلان بتوصل اقل حاجه 3500 جنيه تقريبا في السنه. دي بتتيح لك ان انت تستخدم ادوات تحليل فني زياده. بمعنى الفري تقريبا ان انت اخرك تستخدم ثلاث ادوات في البلان الفري، وده طبعا ممكن ما يكونش كويس مع ناس. يعني انت هتستخدم ار اس اي بس، وهتعمل 3 4 خطوط اب ترندز وداون ترندز كده، خلاص انت الموضوع خلص معاك. لا، في البلان اللي هي البريميوم تقريبا او البرو اللي هي تاني واحده على طول، دي 3500 جنيه. انا كنت مشترك فيها بس وقفت الاشتراك الفتره دي، وشغال على الفري عادي، والفري خدمني في كل حاجه انا عايز. بس ما انصحش اي حد مبتدئ او لسه بيبدا في التحليل الفني انه يشتري البلان اللي هي المدفوعه. لا، يبدا في الفري الاول، يفهم الدنيا الاول، يعرف اكتر عن التحليل الفني، ولما يبدا يجنريت انكم من الموضوع. طبعا مش بتكلم هنا عن التداول، بتكلم ان انت تجنريت انكم من البورصه، يعني ما تستخدمش الحاجات دي في الفوركس احسن يعني. ولما تبدا تجيب فلوس تقدر تشتري البلان المدفوعه. ثالث تطبيق بستخدمه هو انستا باي. طبعا انستا باي غني عن التعريف، بحاول عليه كل الفلوس، سواء من ثاندر سواء لثاندر، سواء لاي حاجه انا عايز استخدمها او عايز احول عليها فلوس. انستا باي بيخدمني جدا في الموضوع ده، وخصوصا كمان بعد ما زودوا الليميت في اليوم والشهر، ده نفعني كتير جدا في التحويلات. يعني ما خلاش فيه اي عوائق ليا ان انا مثلا احول اليوم النهارده 70000 او ان انا استلم 70000. كل الكلام ده كان سهل قوي على انستا باي، وظبطوا الموضوع ده كمان في الابديت الجديد اللي كان من حوالي 4 او 5 شهور. فمش محتاج اتكلم يعني عن انستا باي حتى في تحويلات المحافظ. رابع تطبيق وده بستخدمه كتير قوي في شغلي وهو شات جي بي تي. شات جي بي تي زي ما احنا عارفين هو ارتفيشال انتليجنس، ذكاء اصطناعي بيخليك لا تسال عن اي حاجه انت عايزها، سواء مثلا في موضوع انت بتشتغل عليه، حاجه بتذاكر فيها، قانون معين بتدور عليه، تيبس انت محتاجها منه، هو ممكن يقترح عليك مواقع، بدايل ابلكيشنز تانية، بدايل محلات تانية عموما لاي حاجه انت عايزها. ممكن كمان يكلمك بالعربي، وانا بستخدمه كتير قوي لو انا عايز مثلا اجنريت مثلا فكره فيديو معينه النهارده، طريقه دخول، كلمه معينه عايز اعرفها. ممكن يشرح لي كمان حاجه انا ممكن ما دورتش عليها على النت كويس مثلا، او لقيت ان انا كل الاماكن اللي انا دورت عليها ما كانتش كويسه. كمان بخليه يساعدني ان انا ساعات احلل قوائم ماليه، بمعنى برفعها له وهو بيحلل الموضوع كله وبعد كده بيجي لي تاني. ده حاجه اسمها داتا اناليسيس. فالموضوع بالنسبه لي بيبقى اكتر من هو في شغل، انا حتى بستخدمه حتى زي ما قلت في حياتي العمليه العاديه، وكمان في الشغل كتير قوي. يعني في ناس اصلا بتستخدمه احسن مني بكتير، يعني ممكن استخدامي ليه مينيمال شويه، ان انا يا دوبك ان انا بساله كام سؤال، جنريت مي مثلا اي بي مثلا معينه الفيديوهات، ممكن اوريه ابعت له صوره واقول له ايه المشكله في الصوره دي في الاضاءه، فهو ممكن حتى يقترح عليا حاجات تانية. لو انا عندي مثلا كاميرا معينه وعايزه يقترح عليا كاميرا تانية، ممكن هو يقترح عليا كاميرا تانية. الكاميرا اللي بصور بيها اصلا الفيديو ده شات جي بي تي هو اللي اقترحها لي، فانا جبتها بسببه، وبصراحه اقنعني بيها، اقنعني بالمميزات واقنعني باسعارها. وكمان الفيرجن الجديد بتاعهم اللي هو
شات جي بي تي 4 ده فظيع يعني، حاجه انا جربته بصراحه، حاجه قمه في الروعه يعني. الموضوع كله بيبقى في استخدامك ليه. في ناس بتحب قوي 3.5 لان 3.5 تقدر تسال اسئله براحتك. شات جي بي تي 4 عشان لسه بادئ فهو محدد باسئله معينه، تقريبا 300 سؤال. الدنيا بتبقى ضيقه شويه، بس هو في ال 300 سؤال انت تقدر تسال اللي انت عايزه، 330 تقريبا، فانت ممكن تسال اللي انت عايزه خلاص في 10 اسئله. انت ممكن تجيب كل اللي انت عايزه في 10 اسئله وهو بيظبط لك الدنيا. حتى ممكن يساعدك كمان في الايميلات، او لو بتظبط سي في، او لو عايز تبعت مثلا بروبوزل ايميل مثلا هو بيظبطها لك برضو الموضوع ده. بالنسبه للاشتراك انا مشترك فيه، هو ممكن يكون غالي حبتين، 600 جنيه في الشهر، بس في ناس ثانيه بتديهولك تقريبا في جروب مشترك 200 جنيه تقريبا في الشهر او 150 جنيه. فشوف اللي يريحك، ممكن تجربه 150 جنيه في الشهر الاول، لو عجبك ممكن تبقى لوحدك، او ممكن تكمل على 150 برضو. بس انا عشان برضو بحب البرايفسي برضو كنت بدات في ابو 150 جنيه ده لما شات جي بي تي 4 نزل. بعد كده نقلت على قبل ما شات جي بي تي 4 ينزل، اسف، بعد كده نقلت على 600 جنيه بعد ما شات جي بي تي 4 نزل. وبقى الموضوع لوحدي ان انا الاكونت بتاعي براحتي بشوف اللي انا عايزه واسال على اللي انا عايزه خلاص، يعني كل حاجه اللي هي بتاعتي. فزي ما قلت انا مشترك في البلان البريميوم، بس انت ممكن تستخدمه ببلاش. خامس تطبيق، وده طبعا يعني يعتبر مهم لاي واحد بيعمل فيديوهات الفتره دي، وهو كاب كات. وكاب كات هو ببساطه يعني غني عن التعريف برضه، بس هو للي ما يعرفش هو برنامج فيديو اديت بيخليك تedit الفيديوهات بسهوله جدا. كل حاجات موجوده في موك ابس او موجوده في بريسيتس معينه تقدر تدوس وتشتغل على طول. ترانزيشنز موجوده، يعني الابلكيشن بتاعه سهل جدا، وكمان شركه تيك توك هي اللي عاملاه، فهي عامله انتجريشن بينهم كويس قوي ان هو مفهمك ان دي هتنفع في تيك توك او مش هتنفع في تيك توك. وكمان في اخر اصدار ليهم في البرو نزلوا ان هم يحطوا كابشنز. فالكابشنز للي ما يعرفش موضوع الكابشنز ده، موضوع الكابشنز ان انت تكتبه على الفيديو من تحت وهو شغال تلاقي الكابشنز شغاله كده، ده بقى جامد قوي في الموضوع ده، وخلى ناس كتير جدا يتوفر معاها فلوس. في تقريبا تطبيق اسمه كابشنز لوحده، اسمه كابشنز يعني، ده تقريبا في الاسبوع ب 180 جنيه او رقم مرعب يعني. فكاب كات بهدلهم الموضوع ده خالص، وبقى هم لوحدهم في السوق ده يعتبر اللي شاملين كل حاجه في نفس الابلكيشن. وكمان تقدر تستخدمه عربي وانجليزي، يعني ممكن عايز تجنريت الكلام بالعربي يشتغل، الانجليزي يشتغل. وممكن تشوفوا كمان التيبس والتريكس دي موجوده على فيديوهات تانية على اليوتيوب. التطبيق رقم 6، وده طبعا كل شغل قايم عليه، وهي حاجات مايكروسوفت اوفيس زي وورد واكسل وتيمز وباور بي اي. ببساطه وورد ان انت تعمل مثلا الكونتراكتس، تعمل البلانز، تعمل الكتب. اكسل بتعمل عليه القوائم الماليه، لو بتعمل حتى حاجات تبع وورد ان انت تبع البلان برضه ممكن تعملها في اكسل. ممكن بتراك الاكسبنسز بتاعتي عن طريق اكسل. لغايه دلوقتي في فايل على الكمبيوتر عندي عليه كل حاجه انا محتاجها، عليه كل الايكويشنز حتى اللي انا محتاجها، بتكتب زرار بضغط الارقام، هي كل حاجه بتتغير. وبس هو محتاج بس ان انت تعرف سكه بايثون شويه، لان في كودات او فورمولاز انت لازم تكتبها ولازم تكون عارفها، بس دي ممكن تتعلمها من اي فيديو، وهتنزل حلقه كامله في الكورس اللي انا هنزله عن اكسل بس. ولو عايزين تعرفوا اكتر ممكن تبعتوا لنا رساله على الواتساب على الرقم اللي هيظهر لكم ده دلوقتي تحجزوا الكورس فيها. ومايكروسوفت تيمز ده عشان الميتنجز او عشان اي ديلز معينه او عشان الكولز، لو واحد مثلا واخد استشاره او حاجه وعايز يفهم اكتر فمش حابب الكول تبقى اوديو بس محتاجه فيديو، بخش معاه على مايكروسوفت تيمز ونتكلم انا وهو في كل حاجه احنا محتاجينها. واخر حاجه هي باور بي اي، ودي حاجه انا بحبها جدا، لسه يعتبر جديد شويه فيها بس هي جميله جدا. هي معموله للبيزنس اناليسيس، هو بيزنس انتليجنس، هو اسمه باور بيزنس انتليجنس. ده معمول للتحليل بتاع الداتا بتاعتك، بيرسم الشارتس بسهوله جدا، فكل حاجه بيخليها سهله جدا كشكل رسومات. هو يعتبر اكسل على شكل الرسومات، والكلام ده كله كورساته موجوده على النت. بس انا هنزل لما ابدا التوزيع الكورس هيبقى في نازل حلقه عن وورد واكسل كاملين بتعلمك فيهم كل حاجه انت محتاج تتعلمها في الابلكيشن نفسه. 7 تطبيق وهو كانفا تقريبا خلانا استغنى تماما عن فوتوشوب بنسبه مثلا 95%. ال 5% دول حاجات بسيطه بعملها على فوتوشوب، خلاني دايما استخدم اول حاجه الجا لها هو كانفا، افتحه على طول واشتغل. حتى الثامبنيلز اللي انا بعملها على الفيديوهات على اليوتيوب بتبقى من كانفا. اي مثلا حاجه معينه عايز اوصل لها، اي حاجه عايز اعمل لها ريموف باك جراوند، بخش على كانفا بستخدمه على طول، سهل جدا بتكه زرار بيظبط الدنيا كلها. اي نعم هو ليميتد لحاجات معينه، يعني مش بيديك الحريه الكامله حتى لو انت برو. فوتوشوب هو اللي بيغلبه في الحاجات دي، فاللي مش بعرف اعمله في كانفا بروح اعمله في فوتوشوب وانقل الصوره واديها كانفا واشتغل عادي جدا، وما كانش حصل اي حاجه. وبالنسبه لكانفا انا بستخدمه البرو، هو مش غالي، هو تقريبا 800 جنيه في السنه. الموضوع بالنسبه لي بسيط يعني، مش حاجه، واظن يعني 800 جنيه في السنه مش رقم. فلو ليك برضو في الديزاينات والجرافيك ديزاين ممكن تخش على كانفا وتشوفه الاول في البلان الفري، لو عجبك تقدر تشتغل عليه وتاخد البرو او تاخد البلان البريميوم يعني ايا كانت اسمها ايه، وتكمل شغل عادي جدا وهو ينفعكم جدا. وكمان عليه تولز بالاي اي، يعني حاجات كتير جدا، يعني ممكن ما اعرفش اجيبها في فيديو واحد بصراحه. انت ممكن تفتح تدور على اي حاجه تبع كانفا هتلاقي فيديوهات كامله بتتكلم عن حاجات الاي اي بس اللي جوه كانفا. تامن تطبيق وهو جولد ايرا. جولد ايرا باختصار هي شركه ذهب موجوده في مصر، بتشتري منها سبائك على ارض الواقع. ممكن تروح تشتري ال 24 وال 21 من عندهم عادي جدا. اتعاملت معاهم انا شخصيا يعني، كنت انا رحت اتعاملت مع كذا حد من هناك وكان الموضوع جميل جدا. اكتشفت بعدين ان لهم تطبيق وممكن انت تشتري الذهب من على التطبيق ده من غير مصنعيه، بمعنى مش لازم تروح تستلم الذهب دايما، ممكن تشتريه من غير مصنعيه ويبقى معاك، ووقت ما تحب تطلبه
بتاكد زرار بتعمل ديليفر وبيوصل لك وبتدفع بس فرق المصنعيه وخلاص. فده انا بفتحه عشان اشوف الحاجات سعر الذهب النهارده كام، السبائك اللي انا شاريها دلوقتي بكام. يعني حرفيا ان انت بتشتري الذهب بتاكد زرار. انا كنت عملت فيديو كامل عن جولد ايرا، ممكن تشوفه، هعمل لكم الرابط هنا، ممكن تفتح على طول تتفرج عليه وهتفهم اصلا الموضوع اكتر. وكمان اصلا ليا فيديو قديم على التيك توك انا منزله كامل بتكلم فيه عن جولد ايرا بس. تاسع تطبيق بقى ده يعني يعتبر حاجه زي تسليه، بشوف تجارب الناس الجديده، بشوف الحاجات اللي بيعملوها، حاجه انا ما جربتهاش وعايز اجربها، فقبل ما اجربها اشوف الناس شافت ايه عليه. وهو ريدت هو يعتبر كوميونتي كده كامل، عاملين مثلا حاجه زي اسمها سب ريدتس دي يعني جروب لكل كوميونتي مهتمين بحاجه، يعملوا جروب لنفسهم. مثلا المهتمين بالتمرين تلاقي سب ريدت كذا كذا للتمرين مثلا، تخش تشوف الناس جربت ايه، لما بيلعبوا بمنطقه كذا بيحصل ايه، لما بيلعبوا مثلا تمرينه معينه هل بيقابلهم صعوبات فيها ولا لا، ازاي يلعبوها صح، بيقعدوا يسالوا بعض. لو حاجه تبع الفلوس ممكن برضه يعني اي حاجه تبع الاقتصاد، كورسات معينه عايز تشوفها، في ناس واخده الكورسات اوريدي وبترشح لك الكورس ده او ما ترشحلكش. يعني ممكن تخش تشوف على ريدت، بس ليه جانب مظلم كده بعد عنه، بس انت مش هتشوفه يعني ان شاء الله. ممكن كمان لو ليك انت مثلا في اخبار الكريبتو، في سب ريدتس كامله بتوريك الناس اللي اشتغلت على الكريبتو قبل كده سواء خسرت سواء كسبت، وكمان بتنزل بورتفوليوز. وممكن قريب اعمل سب ريدت لسوردي على ريدت يعني، عشان برضو الناس تشارك فيها ارائها. هو عامل شبه جروب الفيسبوك بس اسهل بكتير يعني. 10 تطبيق، هو تطبيق وموقع وفي نفس الوقت في تطبيق شبهه، هما الاثنين في المركز العاشر بستخدمهم هما الاثنين بالتساوي، هو تريدنج ايكونومكس وانفستنج.com. تريدنج ايكونومكس ده عليه الجي دي ار، يعني مثلا هنفترض اقتصاد مصر مثلا الفتره اللي فاتت دي، الاخبار لما بتوصل مثلا سعر الفايده كام، الدين اللي عليها كام، العجز كام في العائد الاجنبي، البطاله قد ايه، كل الكلام ده احنا بنشوفه على الموقع ده. الموقع ده ببلاش عموما، بتخش تشوف مصر، تخش تشوف الصين، تشوف اي دوله انت عايزها، تشوف اقتصاد مثلا اليورو نفسه عامل قد ايه، السعر الفايده كام في كل بلد، الجي دي ار بتاع كل بلد، البطاله كام، كل الحاجات دي بنشوفها. ودي انا بحتاجها ساعات كتير جدا في الشغل بتاعي يعني، حتى لو انا مش عشان اخبار، انا بس بحتاجها في الشغل. محتاج مثلا لو انا برشح مثلا لكلاينت معين البورصه الامريكيه، اقول له 1 2 3 لا ليه ليه وبلاش دلوقتي ليه، كل ده بحدده برضو يعني عامل من عوامل تريدنج ايكونومكس وانفستنج.com. انفستنج.com بقى زياده عليه كمان ان انت بتشوف السهم نفسه، ممكن تحلله ماليا، يعني مثلا حاجه زي تسلا بينزل عليها على انفستنج.com، بينزل عليها PDF القائمه الماليه نفسها، يعني الفاينانشال ستيتمنتس نفسها بتنزل على investing.com. فده بيساعدني جدا في التحليل المالي. يبقى كده احنا بنستخدم investing.com وتريدنج ايكونومكس للتحليل المالي، وبنستخدم تريدنج فيو للتحليل الفني. يبقى احنا كده جبنا الجهتين. التطبيق الاخير وهو ده حاجه لذاتي او ان انا اتعلم فيها، وهي كورسيرا ببساطه بتدي كورسات في كل حاجه انت تقدر تتخيلها، سواء في التك، في الاكاونتنج، في الرسم، حتى في حاجات تانية من جامعات تانية قريبه لسه منزلينها، حاجه اسمها ديب ليرنينج AI. دي بتدي سبيشاليزيشن كامل للاي اي، بس هي بتفهمك AI من كل النواحي وماشين ليرنينج، وتخليك تبدا الطريق يعني لواحد لسه ما تفهمش اي حاجه عن البروجرامينج او عن اي حاجه تخص الارتفيشال انتليجنس. انا شخصيا مشترك في السبيشاليزيشن ده، ويعني انا بصراحه لغايه دلوقتي منبهر بكميه المعلومات الموجوده. وحاجه مهمه كمان، مش لازم يبقى تدفع فلوس عشان تخش بحاجه زي دي، لا بالعكس، انت بتقدم على حاجه اسمها فاينانشال ايد، اللي هو انت بتقول لهم ان انت مش هتقدر تدفع حاجه زي دي، وان انت اصلا عندك في بلدك ممنوع تطلع دولار والقصص دي كلها. وبرده في فيديوهات كتير قوي على اليوتيوب موجوده ازاي تخش في اي حاجه انت عايزها ببلاش. انا عملت كده وشفت الفيديوهات دي وشغاله معايا، وخدت اكتر من تخصص يعني، مش ده بس اللي انا خدت حاجات كتير قوي وكلها كانت ببلاش. انا ما دفعتش لغايه دلوقتي دولار واحد في الموقع ده. وموقع كمان بيقدم لك حاجات دسمه، يعني هو اصلا من جامعات كبيره جدا، حاجه زي ادنبرج وحاجه زي هارفارد مثلا. كل الكلام ده موجود على كورسيرا، ممكن تشوف كل الفيديوهات بتاعتهم، كل الكورسات بتاعتهم. ومش لازم بس يعني تاخد تخصصات، ممكن تاخد كورس واحد لحاجه معينه تخلصه وتمتحن عليه وتاخد الشهاده وخلاص، او حتى مش لازم الشهاده، يعني طالما انت خلاص بالنسبه لك المعلومات الكافيه اللي انت عايزها اللي هتفيدك في شغلك، يعني جو خلاص مش لازم الشهاده يعني. وكل التطبيقات اللي انا اتكلمت عنها في فيديو النهارده هتلاقوا اللينكات بتاعتها تحت في الديسكربشن لاي حاجه. ده مش اعلانات بالمناسبه، ولا شركه منهم عملت لي اعلان، يعني برضه نفهم الموضوع ده، مفيش ولا شركه عملت لي اعلان منهم. كل اللينكات اللي هتلاقوها تحت في الديسكربشن دي انا جايبها من الموقع، حاططها لكم عشان تخشوا تشوفوا بدل ما تدوروا وتقعدوا تسوحوا نفسكم. هو تحت الديسكربشن يعني هيبقى كل حاجه. وبس كده فيديو النهارده خلص، اتمنى يكون عجبكم. لو ما عملتوش سبسكرايب لسه، يا ريت تعملوا سبسكرايب وتعملوا لايك للفيديو وتعملوا لي كومنت باي حاجه انتم محتاجين تعرفوها قريب. انا مصطفى ودي سوردي، سلام.